ديالي العزاز، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وهذا النهار فيديو جديد ونهار جديد و vlog جديد، كنتمنى انه يكون في الى الاعجاب ديالكم ونكونوا خفاف ظراف على قلوبكم يا ربي. غتشوفوني مصوبه وبحال تقولوا لي كيف. النهار عندنا واحد المناسبة اللي هي زوينة ان شاء الله، وما تمشيو فين، بقاو معنا حتى la vidéo حتى الاخر، وباش تعرفوا التقاليد المغربية في ايطاليا كيفاش كتكون. يعني داكشي صراحة كيكون زوين. وهذه واحد السيدة الله يفكو حيلها على خير والله يسر ليها الامور ان شاء الله يا ربي، ولا يمحنها. عندها الحنة ديال 7 شهور وانسانه فاسيه، وهذه هي التقاليد، الحنة الفاسيه ديال 7 شهور. بزاف الناس اللي كيقول لك لا حنا ما كنديروهاش هذا، ولكن الناس ديال فاس ضروري كيديروا التقاليد الحنة ديال 7 شهور. وقلت ما نفلتهاش، يعني غادي نشاركها مع الجمهور ديالي والمحبين ديالي العزاز اللي خطاكم عليا اي حاجة كتعاونوني فيها و les commentaires ديالكم الزوينين. ولكن حاجة وحده، عافاكم الا ما بارطاجيو اللايكات باش نزيد نتشجع ونزيد نعطيكم اكثر ما عندي. المهم هانتوما الجليبه ديال اختكم مغربية في ايطاليا. المهم فين ما مشيت ضروري حاجة تقليدية لا يعلى عليها، المهم ضروري كنديرها. هانتوما الجليبه، زيدي شي شوية عافاك. هانتوما وهانتي البليغة. وشكرا، كنشكر الاخت لبنى Vlog Officiel، هي اللي صراحة وجدات لي هاد الجليبه اللي خطيها. شكرا، كلفتها مسكينه، تكلفت لي بكلشي، شكرا ليها بزاف. وشكرا لكم حتى نتوما، وما تمشيو فين، بقاو معنا. يا عاشقين رسول الله صلوا عليه. ما كتشوفوا الجلابه ديال صاحبتي، ما شاء الله عليها غزاله. قلت لها عطيني نشارك مع المشاهدين ديالي العزاز جليليبه، والله الا جاتها ما شاء الله كتحمق. الصحة والراحة اختي مريم، جاتك جليليبه كتحمق. بارك الله فيك. لك والله الا جاتك فنه بصحتك اختي، بالصحة والراحة، لبسها بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي. يا عاشق رسول الله صلوا عليه، فتنا وفرحنا به صلوا عليه. يا عاشق رسول الله صلوا عليه، فتنا وفرحنا به صلوا عليه. يا عاشق رسول الله صلوا عليه، فتنا وفرحنا به صلوا عليه. يا عاشق رسول الله صلوا عليه، فتنا وفرحنا به صلوا عليه. صلوا على بنيامنا صلوا عليه، فارس مكة والمدينة صلوا عليه. صلوا على بنيامنا صلوا عليه، فارس مكة والمدينة صلوا عليه. بفتى بشفع فينا صلوا عليه. عاشق رسول الله صلوا عليه، النبي وفرحنا به صلوا عليه. يا عاشق رسول الله صلوا عليه، فتنا به وفرحنا به صلوا عليه. سلواني الممجد صلوا عليه، عشقي فيك يا محمد صلوا عليه. سلواني الممجد صلوا عليه، عشقي فيك يا محمد.